رجل عربي أنجب 3 أولاد وسماهم كلهم عبد الله، الأول عبد الله والثاني عبد الله والثالث عبد الله. من قلة الأسامي يا شيخ عبد السلام ما فيش إلا عبد الله عبد الله. كانت عادة عند العرب، صلي على رسول الله عليه الصلاة والسلام، كانت عادة عند العرب. فجاء هذا الرجل قبل أن يموت وأوصى بوصية وكتب فيها: عبد الله يرث وعبد الله يرث وعبد الله لا يرث، وكل منهم يقول أنا الوارث. وكتب في آخر الوصية: فإن اختلفتم فاذهبوا إلى قاضي المدينة. ولكنهم اختلفوا، فخرجوا وهم في طريقهم إلى القاضي قابلهم رجل أعرابي قال لهم: لقد فقدت بعيري، أما رأيتم بعيري؟ قالوا: لا. ولكن قال له الأول: أبعيرك أعور؟ قال له: نعم. قال الثاني: أبعيرك أعرج؟ قال: نعم. قال الثالث: أبعيرك أبتر؟ قال: نعم. قالوا: والله ما رأيناه. قال: كيف وصفتموه ولم تروه؟ قالوا: والله ما رأيناه. قال: إما سرقتموه وإما أكلتموه، اذهبوا بنا إلى قاضي المدينة. قالوا: هيا إنا ذاهبون. ذهبوا إلى قاضي المدينة، فلما ذهبوا إلى القاضي دخلوا إليه. قال الرجل الأعرابي: أيها القاضي، هؤلاء وصفوا بعيري وزعموا أنهم لم يروه. قال: ماذا قلتم؟ قال له الأول: قلت أنه أعور لأن الأنعام إذا أكلت تأكل من جهتين، وأما هذه فتأكل من جهة واحدة، فعلمت أن عندها عينا واحدة سليمة وأما الأخرى فلا تعمل، فقلت أن بعيره أعور. فقال له الثاني: وقلت أنه أعرج لأني أرى أثر قدما غائصة في الأرض عن الأخرى، أما الأخرى فأثرها خفيف. وقال الثالث: قلت أنه أبتر لأن البعير إذا أخرج بعثر ما أخرجه بذيله، وأما هذا فأكوام على الأرض. قال لهم القاضي: هؤلاء لم يسرقوا بعيرك ولكنهم أذكياء، اذهب أيها الرجل وابحث عن بعيرك. فخرج الرجل وبقوا 3. قالوا له: إن أبانا قبل أن يموت أوصى بوصية وكتب فيها: عبد الله يرث وعبد الله يرث وعبد الله لا يرث، وكلنا عبد الله، فمن منا يرث ومن منا لا يرث. قال: والله ما قرأتها في كتاب، ولكن أنتم ضيوف الليلة فاجلسوا معي. فجلسوا عند القاضي وقال لخادمه: أكرمهم واحفظ عنهم، اسمع ما يقولون وانظر ما يفعلون. قال له: حسنا. فقدم لهم طعاما، فقال الأول: ارفعوا أيديكم من الطعام، فهذا اللحم قد غذي بلبن كلب. وقال الثاني: هذا العيش خبزته امرأة حبلى. وقال الثالث: هذا القاضي ولد زنا. فخرج الخادم وذهب إلى سيده القاضي وقال: يا سيدي، إنهم قد قالوا، الأول قد قال أن اللحم قد غذي بلبن كلب، والثاني قد قال أن هذا الرغيف خبزته امرأة حبلى. قال: وماذا قال الثالث؟ قال: لم يقل شيئا. قال: اصدقني القول. قال القاضي ولد زنا. فخرج هذا الرجل وذهب إلى الخادم وقال له: ما ذبحت لهم؟ قال: ذبحت لهم شاة ولدتها أمها فماتت مباشرة، فأرضعتها من كلبة عندنا. فذهب إلى الأول وقال للأول: من أين علمت أن هذا اللحم قد غذي بلبن كلب؟ قال: أيها القاضي، إن شحوم الأنعام فوق لحومها، وأما شحوم الكلاب ففوق عظامها، وأما هذه فإلى الكلاب أقرب، فقلت أنه قد غذي بلبن كلب. سبحان الله. فذهب إلى المرأة التي خبزت لهم فطلب المرأة. قالوا له: هي كانت عندك بالأمس تخبز لكم وهي تلد الآن. فذهب إلى الثاني قال: من أين علمت أن هذا العيش خبزته امرأة حامل؟ قال: أيها القاضي،
إني أجد في الرغيف جهة رقيقة وجهة سميكة فمنعها شيء أن توفيه حقه، ولا يمنع المرأة إلا كبر بطنها، فقلت أنه حامل. سبحان الله الله أكبر الله أكبر. ذهب إلى أمه وقال لها أنا ابن من؟ قالت ابني وابن أباك الملك. قال أنا ابن من؟ اصدقيني القول. قالت له إن أباك تزوج من نصف بنات القرية ولم ينجب منهم، فلما تزوجني ولم ينجب نمت مع الخادم فأنجبت من الخادم فأنت ابن الخادم. ذهب إلى الثالث قال من أين علمت أني ولد زنا؟ قال أيها القاضي لقد عهدنا الكرام إذا ضيفوا الكرام لا يوكلون من يترصص عليهم، وأنت وكلت من يترصص علينا ولا يفعل ذلك إلا ابن الزنا فأنت ابن الزنا. قال له القاضي لقد عهدنا الكرام إذا دخلوا بيوت الكرام لا يرفعون أبصارهم في بيوت الناس إلا من لم يتأدب بأدب الناس، ولا يعرف ابن الزنا إلا ابن الزنا، فهذا يرث وهذا يرث وأنت ابن الزنا الذي لا يرث. الله يبارك لك الله يبارك فيك الله يبارك لك. الله أكبر الله يبارك لك الله يكتر من أمثال. الله يبارك فيك الله يبارك لك. برافو عليك يا أبو سليم. ده القصة الثانية.